Salam alaikum. اليوم غادي نشوفوا chapitre تاني ديالنا. Aujourd'hui nous allons discuter de la décision d'investissement. في الأول درنا une introduction générale à la gestion financière. اليوم غنشوفوا la question de l'investissement. Avant de commencer, pour aller plus loin, il faut donner une définition de la notion de l'investissement. L'investissement c'est quoi? C'est une dépense immédiate, يعني كنخرجوا الفلوس دابا. Une dépense immédiate كدار دابا en vue d'un encaissement futur. يعني كنخرج فلوس دابا باش من بعد ندخل الفلوس. C'est bon. Donc l'investissement, il a besoin une définition, une dépense immédiate en vue d'un encaissement futur. C'est bon. شنو هما les caractéristiques de l'investissement? هنا بغيتكم تركزوا معايا مزيان باسكو هاد لي زاليمون هادو sont très importants باش من بعد من نديروا لي كالكول تفهموا لا لوجيك ديال الكالكول ماشي تحفظوا لي كالكول. دونك نفهموا لا لوجيك ديال الكالكول ديالنا. الانفستيسمون عنده واحد لي كاركتيرستيك. شنو اول كاركتيرستيك ديال الانفستيسمون؟ هو لو مونطون ديالو. بطبيعه الحال قد ما كان الانفستيسمون لو مونطون ديالو كبير قد ما غادي ياثر لينا على لا ديسيزيون d'investissement. حيت ملي نخرج سي با 1 مليار دو درهم لا دوغي ديال الريكوبيراسيون ديال الانفستيسمون غتكون جينيرالمون بلو لونغ. خصني نشوف الطريقه كيفاش ريكوبيري فلوس ديالي اكسيتيرا. دوكو قد ما كان لو مونطون دانفستيسمون كبير قد ما كتكون لا ديسيزيون دو لانفستيسمون صعيب تاخذها. سي بون. شنو كاين في لو مونطون دانفستيسمون؟ اول حاجه البري داكيزيسيون. شحال شريتي داك الماتيريال ديالك؟ كناخذو جينيرالمون بري اور تاكس لا تي في. كيزيدو ليها لي فري اكسيسوار داشا. دوك لي فري كيكونوا مع لاشا. سي با شريتي واحد الماتيريال دوك لي فري دو ترونسبور اكسيتيرا اللي كيكونوا معاه. موراها فري دانستالاسيون. باش غتجيب الماشين ديالك بوتيت غتانستاليها غتجيب ان انجينيور باش يانستاليها حتى هو داخل في الثمن ديال الانفستيسمون. والفري دو مانتيان دوان خاصيات دواني اكسيتيرا اكسيتيرا. متفقين؟ دونك le montant d'investissement, ce que vous devez garder, c'est que le prix d'acquisition راه ماشي بوحدها اللي داخله في le montant d'investissement راه كاين d'autres frais تما كنزيدوه. واخا اتونسيون ملي كنبغي نانفيستي غيكون عندي واحد لو بوزوان ديكسبلوطاسيون. الناس اللي غنتعامل معاهم لي فورنيسور لي كليون ديالي اكسيتيرا يكون واحد ديكالاج. يعني à ce niveau-là il faut prendre en considération le montant d'investissement avec le besoin de financement de l'exploitation. C'est bon. هذا هو le montant de l'investissement ديالنا. كتسمى dépense d'investissement. هي غتكون معيار باش نشوفوا واش la décision d'investissement واش مزيانه ولا ما مزياناش. Cette vidéo est sponsorisée par Rabat Business School de l'Université internationale de Rabat. L'UR est la première université à délivrer des diplômes reconnus équivalent diplôme étatique. Rabat Business School offre 3 bachelors, un programme grandes écoles et 5 masters spécialisés, à savoir finance et économie appliquée, international business, supply chain management, strategic marketing and digital, human resource management. L'Université internationale de Rabat s'étale sur un campus de 30 hectares. Contenant plusieurs bâtiments de formation, des sites universitaires, d'infrastructures sportives et de restauration. Celle-ci est accessible à travers un transport dédié aux étudiants. Enfin, 25% des étudiants de l'UR bénéficient de bourses d'études. Pour plus d'informations, veuillez contacter le numéro ci-contre ou bien visiter notre site internet l'urasc.ma. شنو كاين عاوتاني؟ كاين واحد ليليمون مزيان اخر حتى هو مهم. لا دوغي دو في دو لانفستيسمون. يعني مدى الحياه ديال الانفستيسمون. ملي كنقول لا دوغي دو في دو لانفستيسمون هذيك البيريود ديك المسافه البيريود اللي غنبقى ندخل فيها دي فلو فينونسي كيسموا لي فلو دو تريزوروري. متفقين؟ واخا شنو كاين في لا دوغي دو في دو لانفستيسمون؟ il faut la répartir avec la durée de vie de l'investissement. Il y a la durée de vie technique. يعني لا ديغو ديال ليتيزاسيون ديال الماتيريال بيتيتر داك الماتيريال غيعيش لنا غير 4 سنين 5 سنين. يعني ملي كنكون لا ديغو دو في دو لانفيستيسمون ماشي كنديروها هكاك لا كناخذوا بعين الاعتبار لا ديغو دو في دو ماتيريال كتسمى ديغو دو في تكنيك. اتونسيون حتى لو كونتكست ايكونوميك داك لو بروجي ديالي اللي خدامين عليه بيتيتر في واحد لو كونتكست غيسالي داك البروجي
Donc il faut prendre en considération le contexte économique باش نكالكوليو la rentabilité économique. شنو كاين عاوتاني؟ لا دوغي فيسكال، ملي كنقول لا دوغي فيسكال كيعني بها لامورسيسمون. اي ماتريال راكم عارفين قريتوها في البارتي ديال لامورسيسمون عنده واحد لا دوغي دو في ديالو فيسكال كنبقاو امورتير او دولا ما عندناش الحق نبقاو امورتير راكم قريتو لامورسيسمون دابا غتعرفوا الاهميه ديالو. جو ريكابيتول قلنا المونطون دو لانفستيسمون راه مهم الفلوس اللي كنخرجوا في الانفستيسمون لا دوغي دو في دو لانفستيسمون حتى هي مهمه. كاين واحد الاليمون مهم تا هو بزاف لا فالور ريزيدويل. ملي كتسالي البروجي ديالك وكدير لامورتيسمون ديالك داك الماتريال ديالك عندك الحق تعاود تبيعو داك لو بري دو ريفونت راه داخله في لا فالور ريزيدويل. دونك لا فالور ريزيدويل اون غرو بور سامبليفي شنو هي سي لو بري دو ريفونت دو ماتيريال او دي ماتريو ديجا امورسي. صافي شنو كاين عاوتاني في لي كاركتيرستيك في البروجي ديالنا في الانفستيسمون ديالنا اون فا جينيري دي فلو غندخلو الفلوس دوك لي فلو دو ليكيديتي او فلو دو تريزوروري كيتسماو لي كاش فلو. دونك كاش فلو تا هو بارمي لي كاركتيرستيك ديال لا ديسيزيون ديالنا ديال الانفستيسمون. نرجع ونقول ان اليوم درنا عاوتاني شابيتر جديد درنا فيه على الانفستيسمون فهمنا لي كاركتيرستيك ديالو. دابا اون بو اتاكي زيكزارسيس ونديرو لي كالكول ديالنا مي خاصكم تفهموا لا لوجيك دي شوز ماشي نحفظوا لي فورمول هكاك بيتمون. لا فيديو سالات نشوفوا ان شاء الله من بعد d'autres vidéos نشوفهم des exercices corrigés يكون شي حاجه بلي براتيك. اون ايتي اوبليجي ندوزو من هاد البارتي ديال الكور نشوفوا ان شاء الله كيما قلت لكم d'autres vidéos. ديسي لا جو vous dis السلام عليكم.